Cadeau خويا، ارواح ونديرو l'unboxing معاه كيف كيف، وعلى بالي بلي راح يعجبو. خلاص، c'est pour ça غمضت له عيني. So راح نحطو له لهنا. احكمك في ساعه، ما تحلش حتى انا نقول لك. غمض عيني، هاي حل عينيك ترى. ياه، تليفون، شكرا نحبك. هي نعتوا لهم شوفوا. سامسونج. نعتوا في الكاميرا. حلوة مع بعضنا. هاو ال carnet تاعو. هي كتالوج. كتالوج، شوفوا مسخري بيها، جايبت لي بابا وزدت انساه، ماشي حتى ترجيع، لا ما استخلاه. جبت لك cadeau، هيا خلاص بكمل، اصبر. اول بارفان رايحين نبداو بها la vidéo تاعنا تاع اليوم اللي هي هاد البارفان تاع ديلينا. Bien sûr مش هالخويا، انا جبت لك cadeau تما، غير نقعد نستنى نعيط لها من البارفان. هادي البارفان تاع ديلينا، اللي يحبوا les parfums poudrés clairs féminins. ريحتها تهبل خلاص و même temps attirante تاع شتا، يعني ريحتها اكيد تشما تشما، la qualité تاعها est vraiment supérieure. Donc هادي جاية كيما هكا ب la boîte تاعها، لا راهي testeur، راح نميكسها مع des autres parfums bien sûr، parce que هادي نحب نميكسها مع واحد البارفان دوك نعطيه لكم. Parfum deuxième، او قاعد يستنى في ال cadeau تاعو، واش هو؟ المهم عندكم ال parfum deuxième، هادي واش اسمها؟ سي. OK، تقدروا تقولوا محبوبه المتزوجات، parce que les notes تاعها جايين florales، يحبوها المتزوجات ياسر. دي ما فهمتش، عندهم ريحه شغل كالي عندهم note باينة يحبوها، فهمتوني؟ Vraiment ريحتها تهبل تاع الشتاء، تهبل خلا، حبوبه الجماهير، البنات اللي جهزوا، البنات اللي soit des jeunes filles، على بالي بلي تحبوها في الشتاء. هادي les notes تاعها يهبلوا خلا، la qualité تاعها vraiment supérieure. Donc هادي deuxième parfum اللي كنت جبتها bien sûr مع la puce تاعها. البنات by the way، هادوما des parfums testeurs، ما راهمش des parfums عوالي اللي تلقاوهم magasin تاع البرا اللي حطوهم لكم باش تيستيوهم قبل ما تشريو الحاجة. المهم هيا بقى، انت مش حتعطيني cadeau تاعي؟ اصبر، خلينا نكملوا لها la vidéo من بعد نمدلك. ثالث بارفان عندنا هديه تاع نارسيسو، هادي تقدروا تقولوا coup de cœur تاعي، يا شتايا بلا بها ما نقدرش. هادي نارسيسو الغوج، نزيد لها ديلينا، يخرج واحد ال mix تاع بارفان مش normal. ريحه claire poudrée، ريحه نظافة مع ريحه شوية قوية مايلة les notes تاعها تاع شتا، clair aussi en même temps. عبالكم ديو قليل اللي يعرف لهم، يعني عطيتو لكم الديو هذا. درك نجيو لل cadeau تاع هارون، نحكم هادي كنت حليته déjà، وهذا ال cadeau تاع هارون. تب. عاد لي تراه الذكاء تاعك الخارق كيف يحلوها القرعة من فوق. الراس هذا واش مخبي يا خويا؟ ريحتها واش تبان لك؟ بالك ريحتها؟ ريحة الشتاء، ريحة الرجالة، ريحة تب. مدها بابا برك. ما تمسخرش بيا كيما هدرنا في التليفون. التليفون ما كاينش تليفون. ما تمسخرش بيا. والله نشريك تليفون، والله. هاد les parfums، تحبي تشري deux parfums كيما هكا راح تجيبيهم ب 400,000 وتزيدي لكم parfum gratuite من عندها. قدامكم على التليفون حاف. D'ailleurs meilleure وحده و plusieurs fois قاعدة نبارطاجي فيها معاكم، parce que je sais la qualité اللي تخدم فيها. ندير لكم توصيل 58 ولاية، و la seule ندير فيها confiance في les réseaux. Qualité تاع les parfums تاعها vraiment supérieure par rapport le prix تاعهم.